مع الدخول ديال رمضان بزاف ديال الناس كتبغي دير ال produit ديال الشباكيه، ولكن الاخوان ما كتعرفش كيفاش انها تصايبها وكيفاش انها ديرها باحجام اللي هي مختلفة ومتشكله. donc في هذا الفيديو غادي نشوفوا جوج ديال الاحجام، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ثلاثة اخرين. ما عليك انك دير متابعه للحساب باش المرة الجاية ملي نحط الفيديو يوصلك الاخوان وتفرج فيه. donc هنا غادي ناخذ واحد العجينة من بعد ما صايبناها، والفيديو الجاي غادي نوريك كيفاش تصايب هذه العجينة هذه بواحد الطريقة اللي سهلة والمقادير اقتصادية. donc هنا غادي نديروا جوج خطوطه في الوسط بهذه الطريقة هذه، بهذه القطعة هذه. بالنسبة هنا للجناب كما غادي تشوفوا كنديروا في الوسط بهذه الطريقة هذه كما غادي تشوفوا. غادي نوريكم الاخوان كيفاش انكم تقطعوها باحجام اللي هي مختلفة واشكال اللي هي مختلفة. donc هنا كما غادي تشوفوا غادي نحسبوا 1 2 3 4 5 كما غادي تشوفوا 5 ديال الفتحات اللي غادي نديروا. من بعد الاخوان كنحاولوا نطويو جوج بجوج على هذا الشكل هذا بهذه الطريقة هذه اللي سهلة وبسيطة. جوج غادي نطويوهم بهذه الطريقة، تبعوا غير نفس الطريقة في الفيديو فراه غادي تصدق معكم. وكنجمعوها بهذه الطريقة هذه كما غادي تشوفوا مع الجناب، وداك الشيء اللي بقى الاخوان كنحاولوا اننا نقطعوه بهذه الطريقة هذه باش انها تعطي واحد الحجم اللي هو مزيان. donc كيخرج الناتج ديالنا بهذه الطريقة هذه، وهذا هو الشكل الاول اللي غادي نحتاجو باش اننا نديرو به الشباكيه. donc هنا درنا جوج. بالنسبة للحجم الثاني اللي غادي نصايبوه فهنا غادي نقطعو المرة الاولى المرة الثانية على هذا الشكل هذا. donc هنا جوج ديال الفتحات بهذه الطريقة هذه، وبالنسبة للشكل ديالهم غادي ندخلوا الاصبع ديالنا بهذه الطريقة من الاول وكنفوتوه بالتالي وكنجمعوه بهذه الطريقة هذه كما غادي تشوفوا في la vidéo. donc كنجمعوا الاطراف ديال الجناب بهذه الطريقة هذه، ديروا غير بنفس الطريقة فراه غادي تصدق معكم كما غادي تشوفوا بهذه الطريقة هذه. فهنا تقدروا انكم ديروا احجام اللي هي مختلفة واشكال اللي هي مختلفة، وبالنسبة هذا كيبقى احسن projet باش انكم ديروها الاخوان وتستافدوا منه. donc بالنسبة للقطع الثالثة الاخوان غادي نحاولوا اننا نقطعوا الاولى الجوجه الثالثة الرابعة الخامسة على هذا الشكل هذا. من بعد الاخوان كيجي على هذا الشكل هنا كما غادي تشوفوا درنا خمسة ديال الفتحات. هنا كما غادي تشوفوا كنشدوا هذه الطريقة هذه راه سهلة وبسيطة حتى هي، كندخلوا الاصبع ديالنا بالاول وكنفوتوه بالثاني والثالث، يعني كنديروا ال décalage ما بين كل وحده وحده بهذا الشكل هذا. من بعد الاخوان هنا كما غادي تشوفوا كنجمعوه بهذه الطريقة هذه، فراه هذه انسب طريقه باش انكم تصايبوهم باحجام اللي هي مختلفة. donc كما غادي تشوفوا كنجمعوهم بهذه الطريقة هذه مع الجناب، وهذه هي الطريقة الانسب باش انكم تصايبوهم. بزاف ديال الناس كتبغي انها تصايبها في الدار وتستافد منها كمشروع، وهذه هي النتيجة. وباقي الاخوان الاحجام الاخرين غادي تلقاهم في الفيديوهات الجايين، فدير متابعه باش انك تستافد منهم في الفيديو الجاي.